السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen, رافع معكم. Bonsoir ولا bonjour messieurs dames, donc que des bonnes nouvelles, نعطيكم les nouvelles du front, هكذايا le front تاع la Belgique. Donc سي محسن عبد المؤمن و maître جمال اليعلاوي عطاوهم طريحة لراسهم هكذايا. C'est-à-dire premièrement راحوا باش يقابلوهم رشاد ما جاوش، رشاد بينيلوكس ما حضروش، شو ولاو اللور. Ce qui fait هما داروا un interrogatoire مع l'avocat ومع la police ومع كذا هكذايا. و l'avocat كيما يقول لك بارك الله فيه، l'avocat هذاك صحيح يعرف خدمته bien comme il faut، طيح لهم كلش، طيح لهم هذيك تاع diffamation كذا في ال dossier. السلام عليكم. علاش؟ Parce que premièrement رشاد international، هو عبد المؤمن هضر على رشاد c'est international، ما هضرش على رشاد بينيليكس. بلجيك هما ما يقدروش يديبوزيو به plainte، هذه وحده. Parce que اللي دار عليهم تصاور وقال لك زيطوط وخيوبه واسمو دينا، واحد عايش في la Suisse، واحد عايش في الانجليز، واحد عايش في فرنسا. C'est-à-dire nulle et non avenu هذيك la plainte، هذه وحده. ثانيا la diffamation، كي شافوا la vidéo تاع مراد دهينه يقول لهم باللي les journalistes qui ont fait leur martyre نخلعوا، فهمت؟ او هذا وين عايش في la Suisse، هذا هو رشاد، ايه ah bon، c'est-à-dire عطاوه الحق، قال لك تسمى ما كاش diffamation parce que c'est pas une information جبتها من راسو، c'est une information qui est inspirée d'une vidéo صوت وصوره ويهضر فيها en français، تسمى فهموه ماشي قابل العربيه هكذايا. C'est-à-dire من بعد جبت لهم pedigree مؤتمر الأمة الماطيري كدا، c'est bon. Donc هما اللي راهم، نتوما اللي راكو حاصلين الرشاد ماشي محسن عبد المؤمن. رحتو ديبوزيو plainte بواحد مسكين citoyen algérien في l'étranger خدام على شرو، journaliste مناضل ضد الامبرياليه العالميه، حبيتو تحقروه، حبيتو تخلعوه ولا ديرو دراهم ولا ما نعرفش حبيتو ديرو. نتوما كو جا organisation internationale كرامه والدنيا رايحين ديبوزيو plainte، عن بالكم رايحين تحقروه. محسن عبد المؤمن عنده رجال في كتافو، انتو كيفاش كي تدناو الناس كيما هادو ندناو ليكم حنا كاع. C'est-à-dire نتوما عن بالكم la justice ارواحو déposer plainte، ارواحو قول diffamation، شو نتوما ديبوزيو plainte وهذاك اللي ديبوزيو contre عليه plainte ما عندوش les avocats، ما عنده والو، تسمى ما كاش قانون، تسمى سير تربحو. ومن بعد وليتو اللور، تسمى les journalistes في الجزائر كنت تقول يا سيدي هنا معليش يقتلوهم، هذاك هو، ils ont fait un choix, c'est comme ça, c'était le prix à payer qu'ils en fassent leur martyr. جزائريين هادو journalistes stylo برك. وانت اليوم كنت تهضروا انتم على شارلي droit d'expression, droit d'expression، وعلاش داو هذاك الحبس journaliste؟ انتم كنتوا تقتلوا فيهم. ايوا بصح تحطوا في عظمه يابسه، محسن عبد المؤمن c'est pas n'importe qui، طحتوا في عظمه يابسه. والرجال اللي طايرين به كان c'est pas n'importe qui، الحمد لله. بعثوا له avocat ما حب يخلص ما حب والو، قال لك انا نديفوندي، ودوكا هو راه يحكم ال dossier في يدو parce que غلقنا ال dossier تاعكم بصح حلينا dossier واحد اخر، فهمتوا؟ Parce que حنا في كرشنا ما كاش تبن، ما نخافوا حتى واحد، ما نخافوا aucune justice parce que ما عندنا حتى حاجه نخافوا منها. نتوما بصح نتوما si نتوما عندكم dossier خشين. تسمى يا جماعه غلبناهم، وراني وريت لكم باللي ما يسوى والو وما عندهم حتى قدره وما يعرفوا لا قانون لا حتى حاجه، غير يطرشوا برك ويهفوا في الخاشي. دوك تهضر معاه يقول لك déposer plainte diffamation, déposer، عن بالهم روحوا déposer plainte diffamation. الناس هكذاك برك ما يعرفوش c'est quoi une justice. هاي القضيه وين راهي، هذا واش ربحتو، هاكو خسرتو قدام كاع الجزائريين في بلاد الناس. مشكل عندنا في الجزائر بين جزائريين، بين جزائريين تروح déposer plainte كيما مريوة هذيك اللي ضربها رجلها وتروح déposer plainte، هذيك au moins c'est légitime. ما انتوما زعما رجال وقادرين كرامه ديبوزيو plainte ب les États ب l'Algérie وتكتبوا الاخرين l'ONU، يا سيدي les plaintes يا les plaintes و les dossiers و les documents qui tue qui. Les massacres وكذا. رحتوا لواحد عبد المؤمن ما قدرتولوش. بصح بكم الارض. هاني policier. نجيب لكم ال PV ان شاء الله تقراوه. بعثوا لي ونجيب لكم ال PV تقراوه. ما جاوش، même pas ما جيتوش، ما كانش عندكم même pas النيف ورجله تجو تقابلوا. هو اللي مديبوزين به plainte وجا حضر راجل. هاني قدامكم قدام الدولة البلجيكية. انتم هربتوا. بصح نوري لكم واش ديكوفرينا يا جماعة. هذا هو مربط الفارس. اليوم فيديو تكون صغيرة برك، يعني ماشي طويلة بزاف. Donc تحية لجمال يعلاوي، maître جمال يعلاوي، تحية لمحسن عبد المؤمن. هكذايا او حقكم، يعطيكم الصحة، bravo. De toute façon, je n'ai jamais douté. انا je n'ai jamais douté. كاس معك على نقصر معاهم، قلت له ما تخافش، ما كان والو، هادو ما يديروا والو، عندهم مع كرشو مع مرا بالتبن. واش بيك؟ راهم يقرط صلامي تشعل، c'est tout. هذا ما كان. بزاف تعرفوا شكون حنايا، بزاف تعرفوا شكون جاب لكم ربي. انا هكذاك برك. حنايا ما عندنا عاونا لا دولة ولا دراهم تاع الدولة ولا ال DRS ولا عندنا بالنظام كيما تقولوا انتم ولا والو. كيبا تاع صحاب قمنا بصاحبنا، فهمت؟ عطيناه واش لازم يدير. جوهر رجال من باري، جا تاع الصح خو، ما ندي والو، نخدم هكذا بلادي. قال لك هذا وليد بلادي. شكون يحب يحقرو؟ ولاد بلادو، parce que كان عندهم les citoyennetés belges، suisses. دوك نوري لكم يا الخوا، شوفوا شكون هما هادو رشاد بينيلوكس هكذايا، ونوري لكم الفساد اللي هما يقول لك حنا نحاربوا الفساد. دوك نوري لكم كيفاش فاسدين هادو رشاد، كيفاه يديروا des escroqueries، كيفاه يسرقوا دراهم، يديروا des faillites هكذايا. دوك نوريها لكم ب les documents de justice هكذايا، باش تعرفوا هاد الناس اللي يقول لكم احنا نحاربوا الفساد وكذا، وحنا الدولة راشدة، نحوسوا خلفاء الراشدين، حنا دولة راشدة حنايا، ما عندنا واحد ما يفينونسينا، ما عندناش والله ما عندنا. خدامين كما يقول دينا، حنا خدامين ودا خدامين. دوك تشوفوا واحد trafic يردكم. دوك نوري لكم واش ديكوفرينا يا الخاوة بهاد l'affaire هادية. دوك نوري لكم، حنا ثقة في الوثيقة كما يقولوا هكذايا، حنا ما نهضروش في الريح. نتابعوا مليح. OK، هادو c'est 2012 بروكسل. OK، رشاد بينيلوكس هادو هما يديبوزاو plainte بعبد المؤمن هكذا. هامليك، bon، هذا c'est le statut كاع تاعهم، واش يقول statut ديالهم. OK، هذا c'est le statut. نروحو نشوفو شكون هما اللي حاكمين هادي رشاد. Nomination administrateur، OK، ركيك عبد الرحيم، هذا هو يديبوزا plainte. شوفوا مليح الاسم هذايا، ركيك عبد الرحيم، président né حسين Algérie le 3 12 69، demeurant قدامنا لهيك بلجيك. علي عمار حميد عبد الحق، trésorier، né Alger، Algérie، demeurant كلاغيسلون قدامنا لهيك Pays-Bas، في la Hollande. هذا في la Belgique، هذا يسكن في la Hollande. Monsieur زيتوت طاهر، خو زيتوت هذايا، secrétaire، né الغواط le 22 1 1973 هكذا. هام les signatures تاعهم، رقيق عبد الرحيم، علي عمار، زيتوت طاهر. OK، شوفوا. Alors, président monsieur Rqiq Abdelrahim, de nationalité britannique. هذا citoyenneté britannique. Ok. Monsieur Rafiq Abdelrahim déclare accepter les fonctions qui lui sont confiées au Monsieur Zito Tahar, de nationalité belge. Alors, هذا بلجيكي وهذا انجليزي. هكذايا. Trésorier Monsieur Ali Ammar Hamid Abdelhaq, de nationalité néerlandaise, résident قدام لهيك. هذا nationalité néerlandaise، هولندي. راكو تشوفوا، تسمى هولندي، انجليزي وبلجيكي يروحوا ديبوزيون plainte ب Algérien هكذايا، داير les citoyennetés وكذا، ويضربوا في الجزائر. مكوفرين بال citoyenneté وتضربوا في الجزائر. تحرقت l'Algérie، تحرقت ما تحرقتش، حنا رانا هنايا انا عايشين، ويحبوا الجزائر تحرق، واللي يهضر عليهم يقول لك نديبوزيو به plainte. هادو هما يديبوزيو plainte محسن عبد المؤمن. OK، باش تشوفوا يا الخاوة، هام les signatures تاعهم: علي عمار، عبد الرحيم رقيق، زيتو الطار. هاد ثلاثة هادوما صحاب دايرين رشاد، وكي تسمى هذا رقيق عبد الرحيم، il fait partie de رشاد بينيلوكس. هذا c'est un membre de رشاد، البيرو تاع بينيلوكس تاع la Belgique، c'est-à-dire c'est un membre de رشاد. ما يقدرش يقول لك ماشي membre ديالنا هكذايا. شوفوا هذا واش عنده dossier criminel في la Belgique. شوف نوريكم، شوف باش تشوفوا. Cour d'appel de Liège، arrêt هذا la cour d'appel de Liège، document جبدناه هذا، c'est un document original scanné. Alors شوفوا يا الخوا، رقيق عبد الرحيم هنا فاصيا domicilié وكذا عليك la même adresse. OK، بصح هنا ما فاصاوهاش. Vu la requête du 15 septembre 2015 par laquelle Abdelrahim Rekik interjette appel du jugement rendu le 24 février 2015 par le tribunal de commerce de Liège, division Liège. تسمى شارعوا له في 2015، عطاوه procès كما يقولوا، هو عاود دار appel، كسر شرع هنايا. شوفوا نوريكم l'affaire وشنو هي. داروا des faillites حوانت، داروا des faillites sociétés، خدموا الناس اللي ما عندهمش كوارط، ما خلصوش les cotisations تاع les ouvriers تاعهم، مخلينهم sans couverture sociale. شوف، alors conditions requises par l'article 265.2 du Code de la société et que la faillite ait entraîné des dettes à l'égard de l'ONSS. Pour qu'il soit fait droit à la demande, il faut que l'appelant ait été impliqué durant les 5 années qui précèdent la faillite de la SPRL Trading dans deux faillites comportant des dettes. C'est trois faillites d'ailleurs sociales. Cette disposition n'opère pas à distinction selon le montant de cette dans l'ampleur. Il ne justifie pas d'actualiser cet extrait et en déduisant 1242 euros conformément à la mention qui l'emporte, puisque ce paiement est intervenu le 28 septembre 2012. Il y a le FE soit. شو واش يقول لك هنايا؟ ما نقراوش كاع هذيك parce que c'est jugement طويل. Alors faillite، يقول لك dans le cas d'une implication réitérée dans les faillites comportant des dettes de sécurité sociale, le juge peut vérifier s'il est question d'un procédé de répétition frauduleuse et peut dès lors tenir compte lors de la détermination de la hauteur des sommes auxquelles le gérant ou l'administrateur est tenu du fait que celui-ci était ou non de bonne foi. Était ou non de bonne foi. C'est en vain que l'appelant invoque l'incendie du siège social. حرقوا ال siège social تاع الشركه وتما الحال ال magasin ولا l'entrepôt اللي كان عندهم، وقال لك درنا faillite، بصح هما ما خلصوش les cotisations sociales من 2006، هما يسرقوا في الحكومه نتاع la Belgique. باه مليحه. Écoutez, survenu le 10 décembre 2009 et une indemnisation tardive par sa compagnie d'assurance. Vous demandez où les assurances. شوف. Tardive son assurance pour justifier le défaut de paiement des cotisations ONSS et établir sa bonne foi. قالوا ما انايا كي تحرق لي الحانوت هذاك ولا l'usine ولا ما نعرف هكذا، قالوا ما انايا l'assurance تاعي ما رومبوزاتليش دراهم تمتم، تسمى ما قدرتش نخلص les cotisations، ما كانوش عندي دراهم، درت faillite هكذايا. Les cotisations, majorations et intérêts impayés se rapportent en effet non seulement au quatrième trimestre de 2009، ماشي غير في 2009، et au premier trimestre de l'année 2010 et au deuxième et troisième trimestre de 2012 pour les montants minimes, mais également et surtout au troisième et quatrième trimestre de l'année 2006, aux quatre trimestres de l'année 2007-2008 ainsi qu'aux trois premiers trimestres de 2009, soit bien avant l'incendie, lesquels n'expliquent en conséquence pas les défauts de paiement. تسمى قال لك هذوك الدراهم كنا نسالوهم من 2006 قبل ما يتنحرق الحانوت، ماشي كي تنحرق، كي دار ال faillite يضربوا les assurances. شوف. L'appelant peut d'autant moins invoquer sa bonne foi qu'une bonne partie des cotisations dues. Pour les troisième et quatrième trimestres de l'année 2006 et les quatre trimestres de l'année 2007, 2008, 2009, 65 000 euros sur 104 000 euros résulte de la régularisation d'office opérée par l'ONSS suite à la découverte de l'occupation par le SPRL Trading de travailleurs en séjour illégal, non déclaré, infraction qu'a reconnu l'appelant qui a accepté la régularisation proposée par l'inspection sociale, dossier ONSS page 8. شوف, bien suite. L'appelant a été condamné par un arrêt du 12 mars 2015 de la Cour ayant pour avoir à de multiples reprises de mai 2005 à décembre 2009 fait travailler des travailleurs ne possédant pas la nationalité belge et n'étant pas admis à séjourner en Belgique. يخلصهم جوج دورو ما يخلصش عليهم la sécurité sociale كاش ما يصالهم يموتوا ولا طفرت فيه خو ما عنده حتى couverture sociale. شوفوا يا جماعه الخير واللي يخدموا من déclarés ما يخلصش عليهم والو يسرقهم يحطهم في جيبو. Belgique plus de 3 mois sans avoir obtenu au préalable du ministère compétent d'autorisation d'occupation et pour ne pas les avoir déclarés. Les motivations qui allèguent à l'égard des dits travailleurs de la procédure qu'ils semblent avoir pensé respecter sont indifférentes. Les faits pour lesquels il est en aveu sont constitutifs d'infractions pénales. Il a reconnu lors de l'enquête avoir recouru à des travailleurs en noir, car au début de l'activité, la société n'avait pas assez de fonds pour déclarer toutes les personnes occupées. Rapport de l'inspection sociale. Dossier ONSS, pièce 9. قال تسمى ما كانش عندي دراهم باش نديكلاريهم وكذا. تبع مليحه. Cette condamnation pénale est en totale contradiction avec la bonne foi dont se drape l'appelant. قال تسمى يقول لك انا je suis de bonne foi ما كانش من يكذب. قال que la cour d'appel n'est dans son arrêt du 12 mars 2015 pas retenu la prévention de traite des êtres humains. La traite des êtres humains. Donc, sur l'esclavage ne constitue nullement une quelconque preuve de cette bonne foi, comme il l'affirme. Ses conclusions, page 9, avant-dernier paragraphe, l'appelant a beau s'en défendre, une fraude sociale est établie par cet arrêt qui a autorité de chose jugée. Établie, fraudeur, escroc. Une fraude sociale établie. Alors que la SPRL Trading expose dans la requête en réorganisation judiciaire qu'elle a déposée le 4 janvier 2011 qu'elle avait en 2009 un chiffre d'affaires mensuel d'environ 260 000 euros et que son activité était rentable. L'appelant ne donne aucune justification au défaut de paiement des cotisations de sécurité sociale qu'elle ait ou non fait suite aux régularisations d'office. كيفاش كانوا يربحوا 260 000 euros في الشهر يا محاينكم ما يخلصش les cotisations sociales ويخدم الناس au noir اللي ما عندهمش كوارط مساكن هكذا يعطيهم زوج دورو ما يخلص والو ومن بعد يحرق الحوانت يدير faillite ويدوموندي l'assurance. رشاد الحكم الراشد ها اسمعوا واش découvert درتو روحكم في واحد la merde يا رشاد يما يما. L'appelant reste par ailleurs en défaut de précision l'affectation donnée par la Trading au solde après réalisation des travaux de nettoyage et en évaluation et d'évacuation à concurrence du 21 000. C'est par ailleurs vainement que l'appelant conteste le montant de 153 000 dollars euros au motif qu'il résulte des régularisations d'office opérées suite au contrôle effectué par l'inspection sociale. Outre qu'une partie des cotisations ne provient pas des régularisations effectuées d'office et bien fondée de celles-ci établies par l'arrêt rendu le 12 mars 2015, auquel autorité La faillite a été déclarée le 30 janvier 2012. Les cotisations dont elle était à ce moment redevable sont différentes au quatrième trimestre 2009, au quatre trimestre de l'année 2010 et au premier trimestre de 2011. La dette qui existait alors le 5 mai 2010, l'appelant est devenu gérant de cette société n'a cessé de croître quatre nouveaux trimestres d'arriérés de cotisation aggravant la situation. تشوفوا جماعة الخير تسمى قالوا له انت كذاب ودار appel وزادوا كونداناوه هكذايا تسمى هنا نوري لكم ما قالكم شكون à la fin à la fin يقول لك à l'article 24 de la loi qui sur l'emploi des langues en matière judiciaire soit l'appel réforme le jugement entreprise sauf que là alors condamne Abdelrahim Rekik à payer solidairement avec la SPRL Trading en faillite à l'Office national de sécurité sociale la somme de 153 259 euros à majorer des intérêts et taux légal depuis le 14 avril 2014. Condamne Abdelrahim Rekik aux dépens des deux instances liquidées pour l'Office national de sécurité sociale à 12 418 euros. بابا بابا، الحكم الراشد دولة مدنية ماشي عسكرية. نتوما لازمكم العسكر، مش بيك مسخر نتايا. شوف كيفاش يلعبوا، يقول لك احنا مسلمين، احنا نجو الجزائر نديرو الشريعة، وقال الله قال الرسول، وهادوك سراقين وهادوك des fraudeurs وهادوك كدا. Oui, on est d'accord, y a pas de problème، راهم في الحبس ماشي مشكل، بصح نتوما كانا راكو تشوفوا يا الشعب الجزائري، كي تقولوا لي انا راني مع الدوله، تسمى هادو نخبيو عليهم كانا كاع في كرشهم تبان، كي هادو كي هادو. الا كانت تبني الجزائر جديده بهاد الناس هادو ما تمسخرش. C'est comme ça اللي فينونسيو رشاد صحاب الخليج، هادو les sociétés اللي دخلوا 260 الف اورو في الشهر يا محايلك، c'est beaucoup d'argent. تعرفوا شحال من دراهم خو؟ Beaucoup, beaucoup d'argent. في الشهر 260 mille euros، 4 شهور راك في مليون اورو هكذايا، 8 شهور راك في 2 millions، 3 millions d'euros في العام يدخلوا. يجدو يسرقوا، يخدموا الناس au noir، يروحوا لبلاد الناس، يقول لك هادو كفار ويسرقوا. La sécurité sociale ما يخلصوهاش les employés ديالهم. Est-ce que vous rendez compte? Un crime, fraude, escroquerie، كيما حبيت. كيفاش يديروا؟ هما يحلوا des sociétés، والناس اللي يمولوهم من برا واش يديروا؟ يبعثوا لهم سلعه، زعما قال انا نبيع الكرواسون، يبعثوا لي كرواسون من السعوديه ولا من قطر ولا من الترك ولا من وين يبعثوا لهم. يبعث لك السلعه، انت normal تروسوفي سلعه في ال port كدا، facture هادي دخلات بها، بصح ما تبدلهمش دراهم. دوك الدراهم انت ديتورنيهم من جهه واحده اخرى، هما على بالهم يحبوا يفينونسيوك هكذايا باش ما تلقاش la trace. علاش يقول لك نتحداكم تجيبوا لي une trace بلي فينونساونا؟ هاي وحده، مازال جبت لكم غير la tête de l'iceberg، le reste نشوفوه في les affaires الجايين ان شاء الله. ما نقدرش نعطيكم كلشي، نعطيكم غير نظره صغيره برك واش ديكوفرينا، جبدنا عليهم واحد الخايب. هاو exemple برك هكذا تفهموا باللي هادو الرشاد اللي يقول لكم احنا الحكم الراشد مفسدين فاسدين عايشين بالحرام والسحت، ويقول لك non فيهم خوزيطوط مع السيد هذاك السيد يريبريزونتي رشاد، يقول لك ماشي من رشاد. سبحان الله، رشاد بينيك soit déposa plainte بعبد المؤمن، هذاك déposer plainte بعبد المؤمن مسكين الزوالي، journaliste يكتب ويقاوم مسكين هكذايا، عايش ب les interviews تاعو، عنده même pas journal عطولو publicité ولا ما عنده journal، يجي في les interviews غير صحاح، anti-impérialiste، وعقابو الدولة تيراو عليه في la Belgique 2014، راحوا يديبو، وهما الملايين يخلطوا في الملاير يا، والسرقه تاع les trucs sociaux وكذا، ويجي يقول لك نديبوزي بيك plainte parce que انت diffamation. سبحان الله، يا كي نهضروا معاكم تقولوا انتم ديال النظام. كيف تسمى هذه؟ ما نوريها لكمش انا، نخليكم يدكم على راسكم. من بعد يجي يقول لكم دومونديو مدنيه ماشي عسكريه. راحوا بلدان عطاوهم la citoyenneté، رحبوا بهم وقالوا هاك وليت citoyen belge، عندك les mêmes droits كيما البلجيكي ولا كيما الانجليزي ولا كيما النيرلندي، عيش يا سيدي هاك هنايا. واش يديروا هما؟ يسرقوا الدولة اللي تمثلهم تاكل يسرقوها. Alors خليك في الجزائر، ماشي سراقين هادو. يريبريزونتي رشاد، هذا رشاد بينيليكس. Donc c'est pour ça ما عندكم التبن في كرشكم، تروحوا la justice تغرقتوا، راكو غرقتوا غرقتوا parce que طحتوا مع ناس اللي يحوسوا، فهمت؟ حلات شغل ماتش شباب هذا. انا قلب على روحك، روح قلب. انا عايش. كي انا كي ايها الناس خدام، تجي العشيه ندير فيديو تاع سويعه، عندي القوت ديالي، ماني مرفه ماني والو، بصح عايش très bien، عايش la classe، ما يخصني والو. Donc نتوما راكم trafiqués وهكذا اللي فينونسيوكم، ودوك نجيب لكم البازكا رايحه بعيد l'affaire هذه. بالك وتقولوا بلي كملتو، هاي دوك نعتو لكم. حبيتو تلعبوا ب la justice، دوك نورو لكم la justice كيفاش دايره. Les financements جبتو لكم، الدنيا راهي تحت. تعرف، شوف، كاين واحد الغنيه كنا نغنوها، جبت لكم واحده اخرى تاع les scouts، غادي نضحكوا شويه. كنا نغنوها كان هكذا زمان في les scouts، في الغابه، كي نروحوا هكذا camping ولا نروحوا colonie de vacances، نغنوا هكذا في تاع l'ambiance هذه. كيفاش؟ درباله درباله، هذه صحراء القباله، كي جانا سي موحى، هذا موحى اسمه زيطوط ومحمد عبد زيطوط موحى، كي جانا سي موحى منه هو جات الفوحة، الفوحة المسروحة، الفوحة المسروحة، في وادو شايع مطروحة، في وادو شايع مطروحة. ونوضو كاع نعيطو من بعد: وسخ روحو على اللوحة، وسخ روحو على اللوحة، وسخ روحو على اللوحة. اما انت وسخت روحك على اللوحة يا سي زيطوط، فهمت؟ بلا ما على بالك مانيش نمناسي فيك، جبت لك document تاع منكم رشاد بينيلوكس un escroc ومكونداني باش يخلص 153 259 euros en appel. تسمى زاد راه خشن راسو، قالوا انت ماشي bonne foi، انت كذاب. يحرق الحانوت ويدي les assurances. مازال جبت لك les sociétés، يا oh là là، مازال جبت لك، مازال جبت لك واحد معاهم كانا les compagnies في الالمان و تفهموا والو. يا باش نوري لكم، مازال جبت لكم باش تعرفوا باللي راكو خلطتوا في واحد l'affaire كبير عليكم بزاف. Donc voilà الخاوة، عطيناهم طريحة هيدا، premier round هدايا، ومازال ال combat طويل، ال combat مازال طويل. باش تعرفوا يا الجزائريين بلي ما تكونوش نوايا، فهمت؟ الناس تمشي مع الكرامه والقطريين واسمو الاماراتيين، وكانوا يمشوا مع السعوديين كي بدات مع الاول، كانوا كاع متفاهمين السعوديه والقطر والامارات على سوريا وعلى كذا ويتامروا عليهم، كانوا كاع متفاهمين. واش بيكم؟ بعد الكاطو راح لهم، ولاو يتقاتلوا بيناتهم. كما قالوا هذاك الامير تاع القطر: هربت الصيده وحنا قاعدين ندناوشين. قالها لهم ministre affaires étrangères هذاك تاع القطر، tu vois، فيديو موجوده. كان السلاح يجي من امريكا، تركيا، ونسخوا مع السعوديه وحنايا وندخلوا لسوريا. فلتت الصيده وحنا عندنا وشو، قعدنا عندنا وشو، تقسموا بيناتهم. Vous pensez نتوما باللي ناس كيما هادو داخلين في كاع ال rouage هذا كامل و propre؟ ما تنجمش تكون propre كي تدخل في هذا الشيء هذا، ما تقدرش. Même لو كان تحوس تكون propre ما تقدرش، parce que دايرين بيك ناس ماشي propres، c'est tout. هذا ما كان. انا نحير الناس يهضروا مع مخيوبه مثلا في الزوم هذاكم وما كنت علاش يسقسيوها، وانتم يا مخيوبه تسمى ديروا الشريعه ولا كي تطلعوا ولا تسقسيه est-ce que دير الشريعه وتسقسيه؟ ما تسقسيش. هذوك ما عندهمش الحق يديروا السياسه في الجزائر اصلا اصلا اصلا. ما عندوش droit يقول لك حنا proposer وحنا نديرو حنا، ما عندكش droit كاع. انت محاوك، c'est fini، كي انت كي زيطوط كي كامل، ما تقدروش ديروا السياسه في الجزائر. عملاء تاع l'étranger ما يقدرش يدير السياسه في الجزائر، impossible، مستحيل، surtout بهاد les affaires. هذا ركيك، هذا عبد الرحيم ركيك، كي تجيبوه انتم معاكم، كي تدخلوا زعما الرشاد، زعما ديروا دوله، واش تبدلوا؟ هذا commissaire de police ولا procureur؟ واش تبدلوا؟ واش يحكم هذا؟ Puisque حكمكم بيرو تاع بريكسل، سيد escroc يا. ضرب الدوله البلجيكيه، la sécurité sociale، ضرب الخدامين ديالو، ويخدم au noir. شتو؟ Donc هذا premier round، فهمتوا؟ خليكم في امان الله، بعد نجبد لكم les documents اخرين هذا اللي شوف اللي ما تفهموا. نعطيكم، شوف، نعطيكم un document بركه تاع الكرامه. شوف، انا شفت كرامه كيندوم، شوف الكرامه UK، OK، دوك نوري لكم، شوف. الكرامه لندن هذه يا اخي، هكذا راكم تشوفوا الكرامه UK. دوك هذه لازم تطرحوا السؤال زيتو، طرحوا له السؤال هكذايا، قولوا له هذه الكرامه شكون هو علي بالحاج اللي فيها directeur؟ 11 مي 2006، 1 سبتمبر 2008 غلقوها. شكون هو علي بالحاج هذا؟ هذا نعرفوه، terroriste هذا، اشرف السيد علي سعد. هاوليك من هو محمد اشرف السيد علي سعد، مطلوب دوليا في قائمة الانتربول وشريك محمد زيتوت في شركة الكرامة ومقرها لندن، المملكة الاتحاديه. هذا بن هو اللي حطها هكذا. Donc هذا علي بالحاج شكون؟ Qui هذا علي بالحاج؟ هذا علي بالحاج يقول لك عنده nationalité britannique. كي تكليكي عليه يقول لك هاوليك nationalité british. بصح هذا شكون هذا علي بالحاج nationalité british؟ بالك راهم مدرحين كوارطو على اسمه، هو راقد بالكورونا وما يديروا به دراهم. شكون يعرف يا هاد الناس هادوما؟ هذا علي بالحاج قلنا شكون؟ لازم يقول لكم شكون. انا ما عرفتش شكون هذا علي بالحاج. شفت علي بالحاج نخلعت. علي بالحاج في الانجليز British، oh bon، ماشي علي بالحاج تاعنا. هيا OK، روح جبنا شكون علي بالحاج، جبنا شكون. بالك تخاف parce que بالك ارهابي recherché ولا شكون يعرف ولا بريتمون ولا كيما درت les sociétés على يماك، هذاك الله بالخير. Mais هذيك citoyenneté british هذيك اللي قلنا شكون هو علي بالحاج هذايا، لا داين على اسمه الكرامة UK. OK خاوتي، donc هذيكم la nouvelle، c'est une bonne nouvelle، ربحناهم premier round هكذا ومازال الباقية نشوف ان شاء الله. هادو هما يقول لك الحكم الراشد، الراشدين يا جبت التحرير تاع 54 يدخلوا في الدار، تهضروا في روحكم الصغار. السلام عليكم ورحمة الله.